السلام عليكم، صحة فطوركم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة. اليوم جيتكم بمينيغديس على الطريقة التونسية، ماشي كيما والفناها باللوزيفيلي ويتو بالبيستاش. طريقة جديدة. عندي 300 غرام بيستاش يكون مرحي، وعندي البلون دوف قيس ما نلم به برك، وعندي 100 غرام سكر كلاص. تقدري ديري حتى ل 150 ولا 200 غرام. انا ما نحبوش حلو، نحب هذيك المراره تاع بيستاش. تما درتو 100 غرام. 100 غرام ديروا في بالكم ماهوش حيجي حلو وما يجيش فيه الكو تاع السكر. تما الناس اللي تحبوا شويه فيه السكر وما تحبش المراره تاع بيستاش دير حتى 200 غرام. نجي هنا نخلط السكر مليح مع الاخر ونلمها بياض البيض. شوفوا بياض البيض 300 غرام و100 غرام سكر. درت لي واقيل يا ربي واحد زوج صفار بيض. هنا جوست برك تتلم لاباط وشويه طريه. درت لي من وحده لوحده شوف وحده ونص زوج ماكسيموم. انا بانت لي بلي درت لي زوج صفار بيض وكل وحده وكيفاه. شوفوا هنا درت 300 غرام بيستاش، 100 غرام لوز، ودرت لي واحد زوج صفار عفوا زوج بيض اللي هما دو بلون دوف. ونجيب المول سيليكون هذا اللي فيه 20 حبه جاي صغير، كل وحده فاش تحب تشكل. شوفوا الطريقه تاع التشكيل كيفاه. هنا لازمكم ترصوا عليها مليح، تما تعبزوها بيان باش تخرج لكم الطراسه من تحت. وماذا بيكم شوفوا شتو كونساي ما تعمروهاش حتى للفوق خلاص كيما عمرتها انا. دروك تشوفوا علاه قلت لكم هكا كوما حيدخلوا الفرن حيتنفخوا شويه. تسمى يبان فيتي زعما تجينا من تحت بومبي ولا يبورطوني نريقل فيهم هكا بالموس اللي يسيهم باش تخرج لي لا فورم تاعهم حتى من تحت مريقله. تسمى من في وجهها يكون مريقل وسي من تحت تكون الحبه متحوفه. فوالا ديما هكا تنحوا لي كوتي تاعكم بالموس. لا كونتيتي هذيا خرجت لي 300 غرام بيستاش، خرجت لي 20 هذوما وخرجت لي 10 اخرين، تما خرجت لي 30 غرام. تقدروا انتم تستغنوا على البيستاش ديروها نوازيت كما تقدروا ديروها لوز. تما اي نوع تاع مكسرات تبدلوا برك النوع تاع المكسرات وديروا نفس المقادير. هنا نحطها طيب على 200 عفوا 140 درجه ويكون الفور ديجا سخون من قبل ربع ساعه با بلوس. شتو لازم ما ديباسوش ربع ساعه. هنا بعد ما خرجتهم من الفور خليتهم مده طويله بردوا باسكو راهو تنحوهم وين حيطيروا لكم. هنا كي تخلوهم يبردوا شويه تنحوهم من الفور. الناس المبتدئه باش ما يتكسروا لكمش تحطوهم في الكونجيلاتور خير وخير باش يتنحوا فاسيلمون. ما ديفون مالكش في الشكل ما والو. انا كوميم وطابت لي زياده هو نورمالمون ما تجيش هذيك التحميره في من لي كوتي. مي انا الفور تاعي ديباسيت ربع ساعه مي معليش. كما قلت لكم الناس المبتدئه كي تخرجها من الفور خليها تبرد شويه في الارض باش ما يفسدش الفريجيدير تاعكم. يا بري حطها واحد 5 دقائق في الكونجيلاتور باش تنحاها فاسيلمون، ماشي اللي تلصق لك ولا ماشي تنحاها من الفور ديريكت. جيت نحي الحبه ونتنحاها حتى طرطق. هذه هي. نجيبوا الجليكوز تاعي اللي كنت نضيف له هكا شويه تاع ما باش نخفوه ونحطو يذوب في الميكرووند ولا. ونجيب بيستاش شغل كلمسه للديكوراسيون كيما قلت لكم. تقدروا ديروهم بنوازيت، تقدروا ديروهم باللوز. هذه مع لي مينيارديس على الطريقه التونسيه. توانسه هما اللي يديروا هكا. احنا اعتدنا على الطريقه ديك تاع باللوزيفيلي والسكر هذاك بصح هذه صدقوني حتى كي تحطوها في لي بلاطو تاعكم تباني لي تري بريزونطابل. هذا شوفوا هنا كاين اللي قطعته هكا بيستاش باش تجيني ديكور حلو كيما تشوفوا. الحبه صغيره ماشي كبيره. تقدروا ديروا لوز واللوز على كل حال بارابور تما رخيص. البيستاش ولا كل واحده وكيفاه. انا المهم نوصل لكم الفكره. فوالا شوفوا الريزولتا بعد ما ديكوريتها زدت لها غير لمسه تاع لافيدور. كانت فيديو قصيره خفيفه حبيت نفيدكم بها تاع الدقائق الاخيره في العيد. وإلا عجبكم الفيديو ديروا لايك واشتراك ومرحبا بكم.